بسم الله الرحمن الرحيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا الله يا منزل الشفاء ومذهب الداء أنزل على وجعي الشفاء اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. يا الله يا منزل الشفاء ومذهب الداء أنزل على وجعي الشفاء اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. يا الله يا منزل الشفاء ومذهب الداء أنزل على وجعي الشفاء اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. يا الله يا منزل الشفاء ومذهب الداء أنزل على وجعي الشفاء اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. يا الله يا منزل الشفاء
ومذهب الداء أنزل على وجعي الشفاء اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما يا الله يا منزل الشفاء ومذهب الداء أنزل على وجعي الشفاء اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما يا الله يا منزل الشفاء ومذهب الداء أنزل على وجعي الشفاء اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما يا الله يا منزل الشفاء ومذهب الداء أنزل على وجعي الشفاء اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما يا الله يا منزل الشفاء ومذهب الداء أنزل على وجعي الشفاء اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما يا الله يا منزل الشفاء ومذهب الداء أنزل على وجعي الشفاء اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما يا الله يا منزل الشفاء ومذهب الداء أنزل على وجعي الشفاء اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما
ومذهب الداء أنزل على وجعي الشفاء اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما يا الله يا منزل الشفاء ومذهب الداء أنزل على وجعي الشفاء اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما يا الله يا منزل الشفاء ومذهب الداء أنزل على وجعي الشفاء اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا